السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما كتشوفوا الموتور ديال GY 1500 كيجي ال batterie ديالو على هذا الشكل في الصندوق، ولكن اليوم غنشوفوا طريقه كيفاش اننا نبدلوا ال disposition ديال ال batterie ويبقى لينا مساحة اخرى فاش نديروا الاغراض ديالنا. ملي كنحيدوا ال batterie تندوروه وكنحطوه الفوق، كنجيبو موس وكنطراسيو به القناة ديال داك البلاستيك اللي كاين لتحت، كنطراسيو من الجهة اليمنية والجهة اليسريه. هاد الطراسيات كيكونوا باينين هنا من اليمين ومن اليسار. كنجيبو موس منشاري الا كاين في الدار اولا اللي عنده اللاما كيستعملها. كنقطعو هاد الحاشيات هادو من اليمين ومن اليسار وحتى من اللور كيف ما كتشوفوا في الفيديو. حاولوا ما امكن ان التقطيعه تكون داخله. ملي كنقطعوها كنعوجو داك البلاستيك شوية لتحت، من بعد كنجيبو ال pince، كاينين شي حديدات كاينين لتحت غادي نعوجو ليهم الراس ديالهم باش ما يحبسوش لينا ال batterie، ولا حبذا اللي يقدر انه يقطعهم كاع. من بعد كنديرو ال batterie ديالنا، الراس كيكون موالي لجهة اللور باش نركبو فيه ال fiche، وكندخلوه بهذه الطريقة كما كتشوفوا كيخلينا مساحة كبيرة فين نديرو الاغراض ديالنا. كنركبوا ال fiche وكتبقى لنا ديك المساحة، ممكن انك دير فيها شي شبكة اولا ممكن دير فيها شي sac باش الاغراض ديالك ما يطيحوش، حيت كما كيبان لكم في الفيديو كاين واحد الفراغ من التحت تكونوا دايرين شي حاجة وتستقطيحها لكم من الارض. نتمنى يعجبكم الفيديو تستافدوا منه، j'aime و partage باش غير كيستافد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.